الخير مشاهدينا انه تقدروا تكسوا كل يوم يومية لوتو، زيد، تشتروا العاب grattage، 7.5، بوكر وكل العاب La Libanaise des Jeux. هيدا شيء كتير عادي، بس انه تقدروا كل يوم تربحوا مع اليومية ابدا هيدا شيء منه عادي، شيء بفش الخلق، بفرفح القلب وبيفرح وبغير الحياة بلحظة. بالتوفيق لكل يلي مشتركين معنا بسحب اليوم، إن كان يومية 3 4 أو 5. سحب الليلة رقم 801، شيكوا منيح على شبكاتكم. وهلأ خلونا نرحب بعضو لجنة الرقابة ومندوبة وزارة المالية مدام تريز مسلم. مساء الخير. مساء النور. إن شاء الله منيحة؟ الحمد لله، أنت كيف؟ الحمد لله ماشي الحال. ننتقل أنا وياكم مباشرة إلى مكانة اليومية. بداية سحوباتنا مثل العادة مع اليومية 3. أول طابة لهالشبكة رقمها 3. حلو لما تبلش اليومية 3 مع الرقم 3. من بعد 3 1. الطابة الأخيرة لهيدي الشبكة 6. 3 1 6. مشاهدينا إذا تكستوا هودي الأرقام ألف مبروك عليكم. لتعرفوا قد إيه بتربحوا مصاريف عندكم احتمالين، إذا كنتم تكسينهم بالدور 400 ضرب المبلغ يلي حبيتوا تدفعوه، وإذا تكستوهم حيلا 70 ضرب المبلغ يلي حبيتوا تدفعوه. من اليومية 3 إلى السحب الثاني يومية 4. 3 1 6 شفناهن نزلوا بالمكنة ورح نشوف عن جديد 4 طابات. أيضا اليومية 4 مبلشة مع الرقم 3. ثاني طابة 5. 4 الطابة الثالثة. حلوين، 3 4 5. الطابة الرابعة 0. 3540 الرقم الرابح لشبكة اليومية 4. إذا تكستوا أرقامكم مشاهدينا 3 بيرجع 5 بيرجع 4 بيرجع 0. المبلغ يلي دفعتوه ضربوه ب 4000 مرة لتعرفوا قد إيه بترد لكم هيدي الشبكة مصاري. أما إذا تكستوا أرقامكم حيلا، يعني مش ضروري يجوا بهيدا الترتيب، فيهم يكونوا ملخبطين. المبلغ يلي دفعتوه ضربوه ب 150 مرة. من اليومية 4 بننتقل أنا وياكم للسحب الأخير يومية 5. أول طابة 9. 1 الطابة الثانية. 5 الطابة الثالثة. 9 1 5 2 الطابة الرابعة. أما آخر طابة معنا لليلة بتحمل الرقم 4. 91524 الرقم الرابح لشبكة اليومية 5. إذا تكستوا مشاهدينا هيدي ال série مثل ما هي لتعرفوا قد إيه بتربحوا، بتضربوا المبلغ يلي دفعتوه ب 40000 مرة، كتير هينة. أما إذا تكستوهم حيلا المبلغ يلي دفعتوه ضربوه ب 350 مرة. هودي كانوا نتائج سحوباتنا الثلاثة يومية 3 4 و5. رح نرجع نشوفهم مرة جديدة مع ست تريز، تفضلي. سحب يومية رقم 801 لليوم الخميس 28 أذار 2018. الأرقام الرابحة يومية 3 3 1 6، يومية 4 3 5 4 0، ويومية 5 9 1 5 2 4. شكرا لك مدام تريز. إلى اللقاء بكرة بسحب جديد.